بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي الطلبة، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مراجعة المحاسبة، مادة التسجيل المالي والمحاسبي بالنسبة إلى منهاج السنة الثالثة تسيير واقتصاد. الحصة هذه مخصصة إلى مراجعة وشرح جدول حسابات النتائج حسب الطبيعة. لدينا المثال التالي: من ميزان المراجعة بعد الجرد بتاريخ 31/12/2018 لمؤسسة الراجحي استخرجنا أرصدة الحسابات التالية. لدينا الحسابات من 60 إلى 68، هذه الحسابات بطبيعة الحال تمثل الأعباء، ولدينا الحسابات من 70 إلى حساب 78 وتمثل بطبيعة الحال بالنسبة إلى النتائج. لذلك سمي جدول حسابات النتائج لأنه يشكل الحسابات الأعباء وحسابات المنتوجات. في العادة التمارينات من هذا النوع تكون بسيطة، لأن هناك تمارينات أخرى تكون على شكل معادلات ما بين الأعباء والمنتوجات، أو ما بين الأعباء في حد ذاتها، أو ما بين المنتوجات في حد ذاتها، وسوف نتطرق إليها بإذن الله في الحصص القادمة. نبدأ على بركة الله في حل هذا التمرين أو هذه الوضعية. أولا نصيحتي لكم أعزائي الطلبة أن هذا الجدول، جدول حسابات النتائج حسب الطبيعة، يحفظ على ظهر قلب. هناك الكثير من التلاميذ الذين يحفظون الجدول لكن للأسف يحفظون فقط أرقام الحسابات، وهذا خطأ. جدول حسابات النتائج يحفظ سواء بأرقام الحسابات أو أسماء الحسابات، خاصة بالنسبة للبكالوريا في الغالب تظهر فقط أسماء الحسابات وليس أسماء الحسابات، وهذا طبيعة الحال ما لاحظناه في البكالوريات السابقة. على بركة الله نبدأ. بالنسبة إلى التمرين هذا لدينا أولا نبدأ بحساب القيمة المضافة. مؤخرا سوف نصل في آخر التمرين إلى تشكيل الجدول ككل وحساب النتائج. معليش أن نجزئه بالجزء. أولا أعزائي الطلبة، في أول الجدول سوف تجد هذه النتيجة اللي هي ما تسمى بالقيمة المضافة. بالنسبة للقيمة المضافة اللي هي VA Valor Ajoutée، أو ما هو تعريف القيمة المضافة؟ ما هي إلا الثروة الإضافية التي تكون المؤسسة، أو ما هو إلا النشاط التي تضيفه المؤسسة، أو ما تقوم به المؤسسة بعد شراء البضائع أو إنتاج المنتوج. أولا لكي نحسب القيمة المضافة معروفة هي الفرق فقط ما بين إنتاج السنة المالية واستهلاكات السنة المالية كما تم دراستها في السنة الثانية بالنسبة إلى مادة الاقتصاد. لذلك علينا أن نحسب إنتاج السنة المالية، وهو يشكل ما تنتجه المؤسسة ككل خلال السنة. المؤسسة تنتج منتوجات تبيعها وتتشكل في الحساب 70، وهي مجموع حساب 701 في المؤسسة الصناعية، أو حساب 700 في المؤسسة التجارية. لذلك حساب 70 المبيعات، وهي بطبيعة الحال المبيعات من البضائع أو المبيعات من المنتجات إذا كان مؤسسة صناعية. لدينا هنا كذلك الإنتاج المخزن. ما هو إلا الإنتاج المنتج والذي لم يباع بعد، لذلك سمي بالإنتاج المخزن، وهو حساب 72 الإنتاج المخزن أو المنتقص من المخزون. كذلك الحساب 73 لشرح هذه الحسابات. أولا أعيد: حساب 70 قلنا هو المبيعات، حساب 72 هو الإنتاج المخزن أي الذي لم يباع بعد، حساب 73 هو الإنتاج المثبت. وش معنى؟ بمعنى الإنتاج المثبت، كلمة المثبت يعني ترك في المؤسسة من أجل الاستغلال أو من أجل الاستثمار. بمعنى على سبيل المثال، لأنه بالأمثلة تفهم، على سبيل المثال قلنا المؤسسة مثلا تصنع الحواسيب، فإذا هي ثبتت أحد الحواسيب لا تعرضه إلى البيع، بل سوف تستعمله، مثل المؤسسة التي تصنع السيارات وتسجل سيارة باسمها على أساس أنها تبقى باسم المؤسسة، هنا يسمى إنتاج مثبت. كذلك المؤسسة التي تصنع الطاولات أو الأدوات المدرسية، معناها التي تستعملها لحاجتها الخاصة، لذلك سمي الإنتاج المثبت. لدينا حساب 74 هو الحساب الذي يشكل طبيعة الحال إعانات الاستغلال أو إعانات الدولة، بمعنى لما تشجع الدولة مؤسسات معينة فإن يدخل في الحساب هذا 74، وهو يوجد في المؤسسة الصناعية والمؤسسة التجارية على حد سواء. ثم نحسب الإنتاج السنة المالية، ما هو إلا المجموع بالنسبة إلى
حساب 70 72 73 74. نجمع الحسابات هذه كلها وتعطينا الحساب إنتاج السنة المالية. لدينا هنا مليون زائد 300,000 زائد 150,000 زائد 50,000 تمدنا مليون و500,000. ملاحظة أعزائي الطلبة في حساب 72 ليس بالضرورة أنه في كل التمارين أنه تكون إشارته موجبة، يعني ليس بالضرورة أني دائما أضيفه، بل هناك بعض التمارينات أنه تجده بالسالب لما يكون رصيده مدين. لما يكون رصيد بالنسبة لحساب 72 مدين فإننا ننقصه لا نضيفه. بالتالي الحساب وسوف بإذن الله سوف نجعل عليه أمثلة لكي يفهم، سنخصص له حصة خاصة بهذا الحساب أو هذه الوضعية. لدينا كذلك بالنسبة إلى استهلاكات السنة المالية وهي تشكل حساب 60 إلى الحساب 61 و 62. لدينا الحساب 60 وهو مشتريات المستهلكة، حساب 60 وهو الحساب الرئيسي بالنسبة للحسابات، مثلا على سبيل المثال من 601 إلى 608. 601 هي مثلا المادة الأولية المستهلكة، نفترض أن مؤسسة تجارية تكون فيها 600 اللي هي البضاعة المستهلكة، هي تظهر لما نبيع بضاعة. 601 يظهر لما أخرج المادة الأولية من مخازن المادة الأولية إلى ورشات التصنيع إلى 608. كل هذه الحسابات تشكل حساب 60 وهي البضاعة المستهلكة أو المشتريات المستهلكة. كذلك بالنسبة للحساب 61 وهو يشكل الخدمات الخارجية مثلا الإيجار، مثل التأمينات، كما 613 616 وهذه رأيناها سابقا. 615 مثلا بالنسبة إلى الصيانة. وهناك الحساب 662 وهو الخدمات الخارجية الأخرى. معناها هناك خدمات خارجية وهي التي تدخل في بالنسبة إلى الخدمات الخارجية تدخل في المنتوج مباشرة أو لها علاقة بالإنتاج، وهناك أعباء ليس لها علاقة بالإنتاج بصفة مباشرة وتدخل في حساب 62. مثلا على سبيل المثال 627 أو 626 الاتصالات أو الخدمات المصرفية. لذلك بالنسبة إلى الخدمات الخارجية الأخرى وهي الحسابات بطبيعة الحال التي تدخل ضمن الحساب الرئيسي وهو 62. نجمع الحسابات هذه 60 زائد 61 زائد 62 تعطينا حساب استهلاكات السنة المالية. هنا نحسب القيمة المضافة وهي إنتاج السنة المالية ناقص استهلاكات السنة المالية. أعيد، رأينا كيف حسبنا إنتاج السنة المالية، ثم نحسب بصفة مستقلة تماما حساب استهلاكات السنة المالية. مثلا هنا 300,000 زائد 180 زائد 20,000. في العادة 61 و 62 تعطى مجموعتين بالنسبة مجموعة مع بعضها. 300,000 زائد 180 زائد 20,000 المجموع هو 500,000. ثم أقول 100 و500,000 ناقص 500,000 بدلنا كم؟ تساوي مليون. يعني القيمة المضافة VA valor ajoutée تساوي مليون دينار جزائري. ثم أكمل الجدول بطريقة عادية جدا. أحسب مباشرة بعدها أحسب إجمالي فائض الاستغلال. ما معنى إجمالي فائض الاستغلال؟ إجمالي فائض الاستغلال هو ما يبقى بطبيعة الحال من القيمة المضافة بعد أن أسدد مصاريف العمال وأسدد كذلك الضرائب والرسوم. لذلك سمي بإجمالي فائض الاستغلال، أي هو العمل أو الأرباح المحصل عليها من خلال الاستغلال بعد تسديد مصاريف العمال وتسديد الضرائب. لذلك حسابه يتم بالطريقة التالية: القيمة المضافة تكون محسوبة بطبيعة الحال كما حسبت سابقا. ننقص منها مباشرة حساب 63 اللي هو أعباء المستخدمين اللي هو أعباء العمال. ننقص منه كذلك حساب 64. نلاحظ هنا أن هناك حسابات متقابلة، مثلا حساب 74 وهي إعانات الدولة، و64 وهي الضرائب التي تفرضها الدولة. يعني كلتا الحسابين متعلقين بالجماعات عفوا الهيئات العمومية اللي هي الدولة، لكن هذه إعانات وهذه ضرائب بالنسبة للدولة. هنا أضيف أكمل عفوا القيمة المضافة ناقص 63 ناقص حساب 64 مليون طبيعة الحال بالزائد ناقص 150,000 ناقص 50,000. المجموع هو يعطينا إجمالي فائض الاستغلال اللي هو 800,000 دينار جزائري. أكمل بطريقة عادية جدا أو بطريقة منطقية جدا، لأن الجدول هذا كما قلنا يحفظ. عندما يحفظ الجدول أكيد سوف العلاقات التي داخل الجدول هذه سوف تساعدك في حل التمارين. لذلك الأصل أنه يحفظ الجدول على ظهر قلب، يفهم ثم يحفظ بطبيعة الحال.
لدينا هنا ننطلق دائما من إجمالي فائض الاستغلال، هي آخر نتيجة نحسبها تكون هي البداية بالنسبة للنتيجة التي تليها. لدينا إجمالي فائض الاستغلال، هنا نأتي إلى عملية أخرى لكن لا تدخل في الاستغلال بصفة مباشرة. مثلا نتكلم على حساب 75 هذا أذكركم بحساب منه هو 752. الحساب هذا وهو فائض القيمة لما أتنازل على تثبيت بفائض قيمة اللي هو الحساب 752، وهو الحساب فرعي للحساب الرئيسي اللي هو 75. بمعنى أني أستطيع أتحصل على إيراد لكن ليس داخل في عملية الاستغلال. عملية الاستغلال هي لأنه معروفة أنه عملية التنازل على تثبيتات هي عملية ليست عادية، هي عملية استثنائية المؤسسة لا تقوم بها يوميا. لذلك أحيانا أتحصل على موارد لكن ليست داخلة في عمليات الاستغلال، لأن عملية الاستغلال معروفة وعملية الاستثمار معروفة، وهذه كلها درست في السنة الثانية. لدينا إجمالي فائض الاستغلال أضيف له حساب 75 أنقص منه حساب 65 وهو الذي يقابل حساب 75، ثم أنقص كذلك الحساب 68 وهو الذي يقابل حساب 78. نلاحظ أن الحسابات هذه كلها مشتركة في التثبيتات، معناه كلها متعلقة أغلبها متعلق بالتثبيتات. هذه الحسابات سواء 75 و65 و68 و78. أعيد طريقة الحساب. قلنا أنه إجمالي فائض الاستغلال أضيف له حساب 75 أنقص منه حساب الأعباء العملياتية الأخرى وحساب 65، أنقص كذلك الحساب 68 ثم أضيف الحساب 78. أتحصل على النتيجة العملياتية، بمعنى أن النتيجة العملياتية ما هي إلا نتيجة العمليات الاستغلال زائد العمليات خارج الاستغلال أو العمليات الأخرى المتعلقة بالتثبيتات، لكن هي كلها تدخل في النتيجة العملياتية. لذلك النتيجة العملياتية كما رأينا حسابها. أكمل بالنسبة ما تبقى من الجدول وهو حساب النتيجة المالية. أعزائي الطلبة، بالنسبة إلى حساب النتيجة المالية والنتيجة العملياتية، أي عندما أحسب النتيجة العملياتية فإني أتوقف لا أكمل مباشرة، لذلك لأن النتيجة العملياتية والنتيجة المالية كل نتيجة تحسب على حدة بطريقة مستقلة. لدينا النتيجة المالية وهي نتيجة الأنشطة المالية، بمعنى متعلقة بالأموال أي متعلقة بالمؤسسات المالية. وكما نعلم أن المؤسسات المالية سواء المؤسسة إذا اقترضت قروض أو العكس إذا وظفت أموال في هذه المؤسسات فإنها سوف تدفع يا إما أن تحصل على فوائد أو تدفع فوائد. على سبيل المثال مؤسسة لما توظف مبلغ معين في البنك فإنها تحصل على فوائد، لذلك نسجل 512 مدين وحساب 768 هي الفوائد البنكية لصالحها دائنة. أما إذا كان المؤسسة هي حصلت على قرض فإنها سوف تسدد فوائد 661 و 512 في الجهة الدائنة. نلاحظ عزيزي الطالب هنا أنه حساب 76 وحساب 66. 76 هو منتوجات مالية و66 هي أعباء مالية. عملية بسيطة هنا توضح لنا معنى الحقيقي بالنسبة إلى النتيجة المالية. لذلك النتيجة المالية تحسب بطريقة مستقلة تماما، هي الحساب 76 بالزائد وحساب 66 بالناقص. 76 ناقص 66 تعطينا النتيجة المالية. النتيجة المالية أضيف لها النتيجة العملياتية، النتيجة العملياتية أضيف لها النتيجة المالية تعطينا النتيجة العادية قبل الضرائب. النتيجة العادية قبل الضرائب هي فقط هي نتيجة جميع الأنشطة العادية التي تقوم بها المؤسسة لكن قبل فرض الضرائب، قبل خصم الضرائب. بالنسبة للنتيجة العادية قبل الضرائب ما هي إلا مجموع النتيجتين اللي هي النتيجة العملياتية زائد النتيجة المالية، وتسمى بالنتيجة العادية قبل الضرائب. في المثال تاعنا هنا لدينا النتيجة العملياتية 160,000، النتيجة المالية 40,000، وبالتالي المجموع هو 200,000 دينار جزائري. 160,000 زائد 40,000 تعطينا 200,000 دينار جزائري. أكمل بالنسبة إلى النتيجة الصافية للأنشطة العادية، معناها النتيجة الأخير المتحصل عليها. معروف أن النتيجة الصافية ما هي إلا النتيجة العادية قبل الضرائب ناقص الضرائب. النتيجة العادية قبل الضرائب ناقص الضرائب. أعيد النتيجة العادية قبل الضرائب ما هي إلا النتيجة العملياتية زائد النتيجة المالية هي مجموع تعطينا النتيجة العملياتية قبل الضرائب اللي هي تساوي كم؟
200,000 دينار جزائري. ثم أفرض عليها ضريبة. الضريبة أعزائي الطلبة معروف أن الضريبة وهي درست من السنة الثانية ب 19% بالنسبة للمؤسسات الصناعية و25% بالنسبة للمؤسسات التجارية. 25% بالنسبة للمؤسسات التجارية و19% بالنسبة للمؤسسات الصناعية. هنا المؤسسة تاعنا بما أن ظاهر فيها الحساب 72 وكذلك قال أن مؤسسة الراجي هي مؤسسة صناعية وبالتالي أفرض عليها ضريبة مبلغها كم؟ 19%. لذلك 200,000 هذه نضربها مباشرة في 19 على 100 19 على 100 تعطينا 38,000 أو مباشرة 200,000 مباشرة 200,000 في معدل الضريبة في 0.19 0.19 معناها 19 على 100 وهذه ما يسمى بالضرائب. ثم احسب النتيجة العادية قبل عفوا عذرا هنا هو النتيجة الصافية وليس النتيجة العادية قبل الضرائب. النتيجة الصافية هنا النتيجة الصافية للأنشطة العادية كما هو موضح في العنوان أعلى. هنا النتيجة الصافية للأنشطة العادية. الآن 200,000 ناقص 38,000 تعطينا النتيجة الصافية 160,000 دينار جزائري. 160,000 دينار جزائري. وعزيزي الطالب في الأخير أتحصل على جدول. هنا كما قلت الجدول هذا يحفظ بطريقة تنازلية من الأعلى إلى الأسفل لكي يسهل عليك حل التمارين. أعيده بسرعة بالنسبة للتمرين هذا الموجود. لدينا هنا إنتاج السنة المالية ما هو إلا حساب. هنا لدينا حساب 70 زائد حساب 72 زائد حساب 73 زائد حساب 74. أربع الحسابات هذه بطبيعة الحال في بعض التمارين لا تجدها كلها، يعني في بعض التمارين على حسب طبيعة المؤسسة. هل هي مؤسسة صناعية أم هي مؤسسة تجارية؟ مثلا لو كانت مؤسسة تجارية فقط سوف تجد فيها الحساب 70 والحساب 74 فقط، يعني الحساب 72 و 73 غير موجودان في المؤسسة الصناعية. هنا عزيزي الطالب احسب 70 زائد 72 زائد 73 زائد 74 تعطينا إنتاج السنة المالية. ثم البضاعة المستهلكة زائد يعني البضاعة المستهلكة اللي هي حساب 60 زائد 61 زائد 62 تمد لنا حسابات المجموعة هذه. ثم تعطينا استهلاكات السنة المالية اللي هي حساب 60 زائد 61 زائد 62. ثم أنقص إنتاج السنة المالية ناقص استهلاكات السنة المالية تعطينا القيمة المضافة VA اللي هي القيمة المضافة. القيمة المضافة ما هي إلا 1,500,000 ناقص مليون كما رأينا. ثم أنقص الحساب بعد ما تحصل على القيمة المضافة نقص منه الحساب 63 ثم أنقص الحساب 64 تعطينا بطبيعة الحال إجمالي فائض الاستغلال. إجمالي فائض الاستغلال أضيف له الحساب 75 اللي هو المنتوجات العملية الأخرى، أنقص منه الحساب 65 اللي هو الأعباء العملية الأخرى، كذلك أنقص منه 68 اللي هو المخصصات الائتلافات والمعونات وخسائر القيمة، ثم أضيف له الحساب 78 يعطينا النتيجة العملياتية. عزيزي الطالب 78 يعني قادر هناك بعض التمارين لا تجده، يعني بعض التمارين قادر يكون ما كانش يعني ليس موجود. ثم النتيجة العملياتية قلنا هنا عزيزي الطالب لما تحسب النتيجة العملياتية فإنك هنا تتوقف ثم تحسب النتيجة المالية بطريقة مستقلة. حساب 76 ناقص الحساب 66 تعطينا النتيجة المالية، ثم تضيف النتيجة العملياتية زائد النتيجة المالية تعطينا النتيجة العادية قبل الضرائب. النتيجة العادية قبل الضرائب اللي تساوي كم؟ 200,000 دينار جزائري 200,000 دينار جزائري. ثم تحسب الضرائب اللي هي نسبتها 19% يعني 200,000 في 0.19 أو 200,000 في 19 على 100 بدنا 38,000. ثم أحسب مباشرة النتيجة الصافية اللي هي 200,000 ناقص 38,000 تعطينا 162,000. عزيزي الطالب هناك ملاحظة مهمة جدا جدا أنه في التعديل منذ العام الماضي ورسم وأشير إليه بطريقة رسمية هذا العام أنه النتيجة غير العادية تعتبر معدومة. النتيجة غير العادية في بعض التمارين إذا كانت تمارين خاصة بالنسبة للتمارين الموجودة في الكتاب المدرسي أو الكتب التجارية تجد أنه النتيجة غير العادية هي حساب 77 ناقص حساب 77 ناقص حساب 67 تعطينا النتيجة غير العادية.
لذلك هنا في الثمانينات بالنسبة للبكالوريا 2020 أنه هذه تعتبر معدومة، يعني مساوية للصفر، وهذه مساوية للصفر، وبالتالي النتيجة غير العادية مساوية إلى الصفر. لذلك نتوقف فقط عند النتيجة الصافية للسنة المالية، وهي مساوية لصافي نتيجة السنة المالية. بارك الله فيكم، وأشكركم على المشاهدة عفوا، وأدعوكم إلى متابعتنا على قناتنا أنت ناجح على اليوتيوب. الأستاذ دباش الطيب يتمنى لكم التوفيق. أي استفسار اتركوه في تعليق أو عبر رسالة، سوف أجيب عليها بإذن الله. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.